السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي حلوين؟ لو اول مرة تشوفوا قناتي مع بسمة اسهل واطعم، يا ريت نعمل لايك ونعمل سبسكرايب ونفعل زر الجرس على الكل، او كلمة الاشتراك اللي بالاحمر ونفعل زر الجرس على الكل. النهاردة وصفة كده لذيذة وسهلة لا غنى عنها في الشتاء، السحلب. ازاي هنعمله بطريقة بسيطة وازاي نحضره ونجهزه كمان في البيت هشرحها لكم في اخر الفيديو. هنا معايا حليب، ضفت عليه السكر للتحلية حسب رغبتكم انتوا. هضيف على الحليب معلقتين من البودر السحلب. ضفنا خلاص معلقتين من بودر السحلب. هقلب كل المكونات دي على البارد، اللبن طبعا يكون بارد وبدرجة حرارة الغرفة. هقلب. انا ده نص كيلو من الحليب، ضيف عليه كوبايتين من المية، بدل لما ادوب النشا في مية فحطيت المية فنسيت ضعف معايا الكمية بس. وهفضل اقلب خلاص لحد ما حسيت المكونات كلها اتظبطت مع بعض، دابت النشا دابت ومفيش اي كلكعة. هنا ضفت سنة خفيفة تحتها على النار وهقلب عشان لو اتأكد ان النشا بتاعته او البودرة بتاعته مفيهاش اي كلكعة معايا وتكون مظبوطة وما تكلكعش معايا كده. خلاص هو غلى معايا، طبعا هنسيبه على النار لحد لما هيغلي. هو كده خلاص غلى استوى كده تمام، ومفيهوش اي كتل ولا اي كلكعة معايا خالص من النشا. هنا هنجيب الكوبايات هتضيفي فيها اي مكسرات انت حابة تضيفيها. انا ضفت سوداني وجوز الهند وزبيب، مكسرات عادية خالص. حابة انتي بقى تحطي بندق كاجو لوز اي مكسرات حابة تضيفيها. وعاملة كمان السحلب مش عاملاه تقيل عشان لما بنسيبه يبرد شوية بيتقل تاني معانا، فيبقى القوام بتاعه كده خفيف وكريمي عشان لما يبرد ما يبقاش تقيل اوي. كده صبيت في الكوباية زي ما شفتوا. ادي كده مفيش اسهل من كده، سهلة خالص. بعد كده بقى ايه هنحط على الوش عندي؟ هنحط عليه شوية قرفة، زي طبعا الصورة مش محتاجة كلام، شوية من القرفة، قرفة خفيف جدا. وهحط المكسرات سوداني وزبيب وجوز الهند. وعندك فاكهة حابة تضيفيها مفيش اي مشاكل. حابة تجربي تضيفي كمان تحط عليه شيكابون او جيريكولا او اي حاجة من دي، او شوكولاتة مبشورة بتدي طعم حلو وشكل حلو، او عندك بسكوت اوريو حابة تحطي اللي انت عايزاه بطريقتك. وانا هنا طبعا انا شرحت ده، فهقول لكم ازاي نحضروا البودر السحلب في البيت وهنعمله. هنجيب كوباية من الدقيق الرز المطحون، كوباية رز غسلينها ونقعناها وطحناها في الكبة، كوباية من اللبن البودر، وكوباية سكر بودر، ونص كوباية من النشا، وباكت من الفانيليا والسمسم. ونقلب المكونات دي على بعضها. لو حابين تضيفوا المكسرات بتاعتها في البودر السحلب مفيش اي مشكلة خالص. عايزين المكسرات تبقى برا برضو مفيش اي مشاكل. كده خلاص انا خلص كده السحلب معايا مفيهوش اي مشكلة. هنا انا كان عندي، هنا حطيت الزيت خلاص. كان عندي موز فقطعت الموز، قطعيها اي تقطيعة انت حباها وتفتحيها فتحة صغيرة مش للاخر، وحطيتها في الكوباية زي ما هتشوفوا دلوقتي زي الكافيهات او المحلات بتعمل. عندك موز، عندك تفاح، عندك فراولة، اي نوع فاكهة انت حابة تضيفيه حطي فيه. دي كده السحلب ولذيذ ومغذي وحاجة وصفة لذيذة كده وسهلة. لزوم الشتاء، مشروب لا غنى عنه خالص في الشتاء، كلنا لازم نشرب سحلب في الشتاء. اهي كده اهو. هي الموزة هنا وقعت مني، ما حصلش اي حاجة ما تقلقوش. دي كانت وصفة النهاردة، وصفة كده خفيفة ولذيذة. ما تنسونيش في اللايك والشير والكومنت، ونعمل سبسكرايب ونفعل زر الجرس على الكل، او كلمة الاشتراك اللي بالاحمر، ونفعل زر الجرس على الكل. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد على خير، والسلام عليكم.